صباح الخير يا ست الكل. اما ده صباحك ليا وانا خارج متكل على الله لشغلي يفتح لي باب الرزق. كلميني يا اما. ولو ان التأتأة دي طالعه منك حلوه قوي، بس ما تديش فرصه للتفاهم يا اما. يا اما كلميني رد عليا، بلاش تعذبيني كل يوم كده. الله، انا ابنك وحيدك. مش ابني ولا حاجه يا اخويا، انا لا حبلت ولا ولدت ولا عندي ولاد. ايه؟ امال الجته اللي واقفه قدامك دي تبقى مين؟ واناش عرفني، يمكن واحد عايز يسد منافسي على الصبح. طب بصي لي كده بعينيك الحلوين يا اما وافتكريني. لو قعدت سنه بحالها ابص لك مش هفتكرك خالص. نسيتيني يا اما؟ نسيتي وائل يا ام وائل؟ نسيتيني لما كنت بتهشتكيني على حجرك وانا صغير كده وتعضيني وتقول لي استنى ما اخد منك قطه؟ نسيتي وائل لما كنت بتدلعيه وتقولوا له يا جحش؟ عمره ما حصل الكلام اللي انت بتقوله ده خالص. ايه؟ طب بقول لك ايه، اعتبريني واحد من الجيران وخلينا نتكلم كلمتين حلوين ويا بعض. يا سلام يا اخويا، خلي مراتك تقول لك الكلمتين الحلوين يا اخويا. ياما انا عايزك تصفي من ناحيتها ياما، صفي قلبك من ناحيتها. انا ميكانيكي ياما، ولو سرحت في شغل في مشاكلك انت وهي يمكن مكنه من اللي انا بشتغل عليها ولا حاجه تاكل ايدي. بعد الشر. وانا مالي، اهو كل واحد عقله في راسه يعرف خلاصه بقى. خلاص بقى ياما بقى، الحل الوحيد بقى عشان مشاكلكم دي تتحل ان اقعد هنا في البيت، لا شغله ولا مشغله، واي اشكال افضه. يا سلام يا اخويا، اللي انت عايز تعمله اتفضل اعمله. حاضر يا اما، حاضر يا اما، هريحك يا اما، ودلوقتي حالا اهو. انت رجعت يا سوائل؟ بقول لك ايه يا بسمه؟ نعم. خلاص مفيش اي اشكالات بينك وبين امي هتحصل خالص، كل شيء هينتهي وهيصفى ويبقى الجو عال باذن الله. يا رب من بقك لباب يا اخويا. بس اسمعي بقى كل اللي هقولك وتنفذيه. حاضر. احضر لك الخير يا بنت الاصول. تحبي تتغدي ايه؟ يا اخويا قول نتعشى ايه؟ ده انت بترجع يا سوائل بعد العشاء. لا النهارده انا مش هروح الشغل وما تسالينيش ليه. عمري ما سالتك ولا خالفتك في حاجه. مريحاني على الاخر ومهنياني، ربنا ما يحرمني منك ابدا. ولي منك يا سوائل يا رب. ما قلتليش تحبي تتغدي ايه؟ لحمه. ايه؟ يعني ورقه لحمه مع شويه بطاطس. من عينيا الاتنين. حاضر، انا خارج دلوقتي هرجع لك بورقه اللحمه، بس انت تخرجي بره وترضي امي بكلمتين. حاضر. عشان خاطر يا باسم. حاضر يا سوائل. وانا هرجع لك على طول بعد 5 دقايق. حاضر. تسلمي لي يا اختي. حاضر. مع السلامه اخويا، مع السلامه. ربنا يرجعك ليا بألف سلامة ويرجع حب أمه ليا زي الأول. خالتي هتفضلي كده برضو ما تتكلميش معايا برضو النهارده يا خالتي؟ يا سلام، وايه هيفرق النهارده عن امبارح؟ ما انت زي ما انت وانا زي ما انا. وده سببه ايه بس يا خالتي؟ انا حاسه كده ان في عين وسابتنا يا خالتي. ده انا بنت اختك، المفروض ما تحصلش بينا اي مشاكل. زمان كنت بنت اختي واكتر من بنتي كمان، لكن من يوم ما اتجوزت ابني وخطفتيه مني وانت خلاص ما بقيتيش اي حاجه خالص. واي مشاكل تحصل بينا بقى انت السبب فيها. انا؟ يا اختي انا؟ امال انا؟ طبعا انت. من يوم ما اتجوزك يا اختي وهو ما بيكلمنيش خالص، يخرج يروح شغله ويرجع من الشغل يقعد جنبك لازق فيكي. وانا بقى يا اللي اسمه انا كل حين ومين عبال ما يكلمني كلمه واحده. ده بيتهيألك يا خالتي. بيتهيألي يعني ايه يا بت؟ يعني انا اتجننت عمال العب وداني واطلع لساني للي رايح واللي جاي؟ لا انا ما قلتش كده يا خالتي. ناقص تقوليها كمان. لا يا خالتي عمري ما اقولها ابدا يا خالتي. ده انت في مقام امي، طول عمرك غاليه عندي، ويوم ما اخترتيني عشان اكون مرات ابنك زادت غلاوتك عندي يا خالتي. ده انت عوضتيني عن المرحومه امي. بقى انا يا اخواتي انا يا اللي اسمه انا ما اشوفش ابني وحيدي
غير مرة واحدة الصبح كل يوم 5 دقايق بس قبل ما يروح شغله؟ معلش يا خالتي، ما هو ده حال الدنيا. الابن يفضل لامه لحد ما يتجوز، وبعد ما يتجوز يا اختي ينسى امه خالص؟ لا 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 يا خالتي، وائل عمره ما نسيكي، انت بس اللي حسيسه وفاهمه غلط. يعني ايه؟ ما بفهمش يا بنت. لا مش قصدي يا خالتي. لا اقصدي، ما ده اللي فاضل بقى، ده اللي فاضل بقى. خالتي رؤي بقى يا خالتي، رؤي كده وصفي قلبك من ناحيتي انا وائل. ده وائل زعلان عشانك قوي يا خالتي، وفاكر ان انا السبب في زعلك، ولما خرج ورجع تاني من شويه قال لي لو امي فضلت زعلانه منك همشيكي من البيت يا خالتي. يا بنت مالك بتستهويكي كده ليه؟ الله. شوفي خش فرقتلي خش. ايه طب فهمني انت ايه ما صلحتهاش؟ اطلع. واضح ان لسه ما صلحتهاش. ايه بترفعي صوتك عليا؟ لا انت خلاص ما بقتيش تنفعيني. اي يا عيني تعالي اهو. ساري خلاص خدي اسمعي اما اقول لك يا بسمه، امي دي ما حدش يزعلها، فاهمه ولا لا؟ وائل بس يا وائل بس سيبيني اقدمها سيبيني اقدمها يا اما. يا ابني دي بسمة مؤدبة، ما فيش حد في ادابها. لا خلاص ما بقاش لها قعد معانا. خلاص يا حبيبي خلاص بس يا حبيبي يا عين امك الواد هيموت نفسه. يا اخويا بس يا حبيبي بس يا ضناي حقك عليا يا حبيبي. انا امك اجري يا بنتي هاتي له كوبايه ميه. بلاش ما تجيبيش. خلاص يا اخويا خلاص حقك عليا يا ضناي. يا لهوي ما تعملش في نفسك كده. ده انا امك يا حبيبي كلمني. لا يا حبيبي عشان خاطري كلمني، ده امك وحقت لك نفسي. بعد ايه يا اما؟ بعد شهرين نكد. معلش يا ضناي مش مني انا يا اخويا. امال من مين؟ منها؟ ما انا قلت لك خلاص امشيها خلاص. لا يا حبيبي ما وصلتش للدرجات دي زي بنتي، بنت اختي زي بنتي. مين اللي كان بيصبحني ويمسيني ويقول لي بسمة مننا وهي اللي هتبقى كويسة معاك، بسمة بنت اختي وزي بنت تمام وهي اللي هتصونك وتحميك. يا اخويا. مين اللي كان بيقول لي ايه بقى هات لها البونبوني وانت راجع؟ انا يا اخويا انا يا ضنايا. مين اللي كان هيطير من الفرح يوم ما اتجوزتها؟ انا يا روح امك انا يا حبيبي انا. مين؟ 2 وانتوا زمنا على العسل. ليه يا اما بسمة بقت فجأة وحشة ليه؟ الغيرة يا ضنايا، الغيرة يا حبيبي، غيرت منها قلبي كلني، خطفتك مني خدتك مني. ما خدتك مني؟ خدتني وراحت فين؟ ما انا قدامك اهو يا اما. اطلعي بره. معلش خلاص امشي اطلعي بره. خلاص يا اختي خلاص يا اختي. لا خلاص هدي نفسك يا حبيبي، اخذ الشيطان، احنا اصطلحنا خلاص. اصطلحتوا؟ انتوا بتقولوا كده بس عشان اهدى، وبعد ما اروح الشغل ترجعوا للنكد تاني وارجع انا للهم ابدا. معلش اهدي يا اخويا واخذ الشيطان كده وروح شوف مين اللي بيخبط على الباب. مش هروح. خلاص بلاش يا اخويا، روح يا بسمه، روح انت يا بنتي. لا بلاش يا حبيبي بلاش. ما تخرجش الا بامري. خلاص يا حبيبي بلاش يا بسمه. انا يا حبيبي انا اللي هروح افتح الباب. افتح الباب. انا يا اخويا. الما ادبتك انا. مساء الخير يا ست وائل. مساء النور يا اخويا، اهلا وسهلا. من غير مؤاخذة وائل موجود؟ ايوه موجود، نقول له مين؟ الله انت مش عارفاني؟ الاسطى محمود صاحب الورشه اللي بيشتغل فيها. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا يا استاذ محمود. يا وائل اهلا، اتفضل يا اخويا. اتفضل. شكرا يا رب يا ساتر. اتفضل. بسم الله ما شاء الله. خطوة عزيزة يا استاذ محمود. الله يعز مقدارك يا ابني. انا قلقت عليك لما ما جيتش، خصوصا امبارح يعني كان غومي عليك والعربيه كانت دستك. يا لهوي. لا يا اما حصل خير، ربنا ستر. الحمد لله يا ضنايا، الحمد لله. لا مؤاخذه يا ست وائل، انا عايز حضرتك في كلمه. حاضر. اتفضلي. نعم يا اخويا، خير ان شاء الله. خير يا ست وائل، حضرتك عارفه ان وائل ابنك بيشتغل عندي في ورشتي بقاله 9 سنين، عمر يعني. طبعا. يعني بقى زي ولادي بالظبط.
انا ملاحظ كده من مده انه بصراحه مش مرتاح في بيته، صح؟ الحقيقة يعني كانت حاجات بسيطة كده وراحت لحالها. ازاي بقى بسيطه؟ ده مفهمني على كل حاجه، مفهمني ان مراته مزعلاكي، ومفهمني ومأكد عليا ان مراته مش مريحاكي. ايوه يا اخويا، بس خلاص اعتذرت لي وصالحتني وانا سامحتها. ما هي بنت اختي زي بنتي بالظبط. لا ما تصدقهاش، اصلها ممكن ترجع لعادتها القديمه تاني وتضايقك. انا بقول يعني انها لو سمحت يعني احنا نطلقها ونخلص، نبعد عن الشر ونغنيله. ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ نطلقها ازاي؟ ده ابغض الحلال عند الله الطلاق، ودي بنت اختي يا اخويا زي بنتي بالظبط. شوف يا ست موائل، احنا يعني هنطلقها ونسيبه عازب؟ ما احنا هنجوزه واحده ستاها احسن منها 100 مره. بصريح العباره كده انا عندي جوازتين انما سقع قوي، كل جواز احسن من التاني، وكل جوازه منهم عندها حته شقه يجري فيها الحصان ويرمح. لا وايه، كل واحده منهم عندها عربيه اخر مضير. مش هتعملي حاجه، هتيجي حضرتك معايا تنقي العروسه واللي تعجبك نجوزها له. لا يا اخويا، لا انا مش هلاقي راحتي ابدا غير مع بسمه. يا ست موائل يمكن ترجع تتعبك تاني. وانا اتجننت في مخي؟ انا مجنونه اجوزه الواحده من دول اللي بتقول عليهم